بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم اهدني وسددني. اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين يوم القيامة. اللهم احفظني بالإسلام قائما، واحفظني بالإسلام قاعدا، واحفظني بالإسلام راقدا، ولا تشمت بي عدوا حاسدا. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. اللهم إني أسألك اليقين والمعافاة. اللهم جدد الإيمان في قلوبنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم آتني أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، واجعل في سمعي نورا، واجعل في بصري نورا، واجعل من تحتي نورا، واجعل من فوقي نورا، وعن اليمين نورا، وعن يساري نورا، واجعل أمامي نورا يا رب العالمين. اللهم آت نفسي تقواها، زكاها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم قني شر نفسي، واعزم لي على أرشد أمري. اللهم إني أسألك عيشة نقية، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري، وتضع وزري، وتصلح أمري، وتطهر قلبي، وتحصن فرجي، وتنور لي قلبي، وتغفر لي ذنبي. وأسألك الدرجات العلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمك، مثنين بها عليك، قابلين لها، وأتمها علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم استعملنا في طاعتك. رب قني عذابك يوم تبعث عبادك.
يا ولي الإسلام وأهله، يا ولي الإسلام وأهله. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني، لا إله إلا أنت. الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا.